Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers élèves, j'espère que vous allez bien ainsi que vos familles, vos proches et vos amis. إذن أتمنى أن تكونوا بخير أنتم وكل من تعزون. إذن مرحبا بكم في قناة الواح سيغما. Soyez la bienvenue dans notre chaîne الواح سيغما. Je suis très ravi de partager avec vous mes connaissances en mathématiques. إذن أنا جد فرح ومسرور لأتقاسم معكم معارفي في مادة الرياضيات. إذن بدأنا في هذا الكتاب الذي هو Panorama en mathématiques deuxième année collégiale. إذن وصلنا إلى الصفحة. Donc l'exercice 17 dit écrire sous forme d'une puissance à exposant positif. غادي نكتبوا واحد على شكل واحد الأس ويكون l'exposant ديال la puissance ديالو بوزيتيف وعندنا A est égal كذا B C D et E et F. إذا نتوما غتوقفوا الفيديو تحاولوا تجاوبوا على التمارين وتشوفوا معنا كيفاش جاوبنا على التمرين. إذا هكذا أجبنا على التمرين. إذا بيكتبوا l'exercice 17 j'écris sous forme d'une puissance à exposant positif. A est égal à 10 à la puissance 8 sur 2 à la puissance 8. إذا تلاحظوا هذه فيها la puissance 8 هذه la puissance 8. إذا بندير عندنا جوج طرق نديروا، إما نقدروا نكتبوا بهذه الطريقة مثلا مباشرة نكتبوا 10 sur 2 à la puissance 2 à la puissance 8، ولا نكتبوا هذه نفرقوها 10 fois 10 fois 10 fois 10 8 fois يعني 10 في نفسها وتنكتبوها 8 المرات وجوج مضروبة بجوج 8 المرات. إذا وتلقاو كل 10 تحتها جوج 10 sur 2 10 sur 2 10 sur 2 10 sur 2 8 fois يعني 8 المرات نكتبوا 10 sur 2 à la puissance 8 هي 10 على سميتو على جوج. لاحظوا هنا درت واحد الخطأ، 10 على جوج ماشي هي 4 ولكن هي 5. إذا دائما تنقول لكم راجعوا الأوراق ديالكم، لأنه قبل ما تعطي الأستاذ الورقة دائما راجعها لأنه تيوقع الخطأ. أنا درك درت 10 على جوج هي لقيتها هي 4 ولكن في الحقيقة هي 5. إذا دائما راجعوا الأوراق ديالكم. إذا عندنا 10 sur 2 à la puissance 8 هي 10 sur 2 à la puissance 8. كان مباشرة كان عندنا ممكن نكتبوا 10 مادام عندهم ليكسبوزون بحال لا باز مختلفة تنديروا لا ديفيزيون ديال لو نيميراتور سور دينوميناتور وتنديروا لا بويسونس هي 8. عندنا بي تيغال موان 9 sur موان 9 على بويسونس 7 sur 6 على بويسونس 7. داكشي اللي درناه هنا بغينا نديرو مباشرة هاد المرة بلا ما نكتبوا ناقص 9 مضروبة في ناقص 9 7 المرات، بغينا نكتبوا مباشرة مادام عندهم على بويسونس 7 على بويسونس 7 نديرو ناقص 9 على 6 لو تو على بويسونس 7 وتعطينا تنعرفوا 9 هي 3 في 3 و6 هي 2 في 3 وتنختزلوا ب3. إذا هاد 3 اللي الفوق والتحت تنختزلوا بهم تنحيدوهم تتبقى لينا موان 3 sur 2 على بويسونس 7 وتنكادغيوها تنكونوا هكذا وصلنا للنتيجة ديال بي اللي هي موان 3 sur 2 على بويسونس 7. بالنسبة للسي عندنا سي تيغالا 5,78 à la puissance 45 sur 0,01 à la puissance 45. إذا عندهم le même exposant ولا la même puissance. إذا ندخلوا النيميراتور sur الدينوميناتور وتنديروا لا بويسونس مشتركة تتولي 5,78 sur 0,01 لو تو على بويسونس 45. إذا ما نحتاجوش نرجعوا كيف درنا العملية الأولى بداو تنكتبوها 45 مرة ولا شحال، كتبوها مباشرة مادام عندهم لا ميم بويسونس. إذا غادي نكتبوا سي تيغال 5,78 sur 0,01 لو تو على بويسونس 45 وتديروا هذه العملية القسمة. تنعرفوا 5.78 على واحد هي 5.78 ولكن نقسمها على 0.1 تتولي 57 نقسمها على 0.01 تعطينا 578 على بويسونس 45 وتنكتبوا استيغال سي وتنكادغيوها. اون باس ا دي. دي عندنا هي موان 8 sur 3 على بويسونس 7 sur 4 sur 9 على بويسونس 7. إذا قبيله كان عندنا عدد على عدد، هنا المرة عندنا اون فراكسيون سور اون فراكسيون يعني كسر على كسر. إذا نفس العملية تنديروهم عندهم تنديرو كنكتبوهم الكسر الأول على الكسر الثاني وتنديرو لا ميم بويسونس هي 7 وتنعاودين تنعرفوا بأنه ناقص 8 على 3 مقسوم على 4 على 9 هي ناقص 8 على 3 مضروبة في المقلوب ديال هذاك التحتاني هو 9 على 4 وتنديروا الاختزال. تنعرفوا بأن 9 هي 3 في 3 وكاين عندنا 3 هنا. إذا بتولي عندنا موان 8 sur 3 ملتيبلي بار 3 fois 3. شنو هي 3 fois 3 هي 9 sur 4 وهاد 8 على 4 كذلك يمكن نختزلوا. بدينا بالعملية الأولى ديال 3 على 3 تنختزلوا بهم. إذا اختزلنا بهاد 3 مع 3 تبقى لنا ناقص 8 على 4
مضروبة في 3 اللي هي 12 على 4 تعطينا في الأخير عفوا 8 في 3 هي 24 على 4 هي 6 في الأخير. ولا نعاودو نكتبو 8 هي 4 في جوج، وتتبقى لينا 8 مقسومة على 4 هي جوج، وكاين واحد ناقص هنا تيبقى تعطينا موان 6 على بويسونس 7. نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الدرس التمرين عفوا. اون باس ا او عندنا موان 1 سور 6 على بويسونس 9 سور موان 4 سور موان 4 sur 3 à la puissance 9. إذا كسر على كسر ولا une fraction sur une fraction qui ont la même puissance ولا même exposant بنديرو نفس العادي، تنجمعوا لا بويسونس ديالهم وتندخلوهم داخل القوس بجوج، تعطينا موان 1 sur 6 ملتيبلي باغ لانفيرس ديال هذا المقلوب ديال هذا. كانت عندنا 4 sur 3 تتولي ملتيبلي باغ موان 3 sur 4، علاش موان حيت كاينه موان فيهم بجوج. إذا هاد موان مضروب في موان تعطينا بلوس، ناقص في ناقص يعطينا زائد، وتتبقى لي 3 sur 6 ملتيبلي باغ 4. وتنعرفوا بأنه 3 هاد 6 هي جوج مضروبة في 3 تنختزلو ب3 وتتبقى لينا 1 على 8 على بويسونس 9. اون باس ا اف، عندنا اف كذلك هنا واحد الكسر على عدد، هذا على بويسونس موان 3 هذا على بويسونس 3. إذا اش غادي نديرو؟ تنكتبو موان 2 sur 16 عفوا موان 2 sur 17 à la puissance moins 3 sur le 2 sur 4 à la puissance 3. هاد 4 à la puissance 3 غادي نطلعوا على الفوق بتولي 4 à la puissance moins 3. إذا بحال كان عندنا 1 على 4 أس 3 هي 4 ناقص أس ناقص 3. إذا تيولي عندهم ملي تنديروا عملية الضرب تيولي عندهم نفس العمل، هذا عندهم لمي بويسونس، هذا موان 3 هذا موان 3، وتندخلوا هذا على هذا الآخر. علاش كتبناه هنا؟ علاش حولنا هاد 1 على 4 أس 3 قلنا كار 1 sur 4 على بويسونس 3 يتيقال 4 على بويسونس موان 3. إذا هاد 4 دخلناهم لأن عندهم لا ميم بويسونس هي ناقص 3 ناقص 3، وتتولي عندنا ناقص 2 على 17 مضروبة في 4 لو تو على بويسونس موان 3. إذا ملي تنديرو تعطينا 2 في 4 هي ناقص هي 8 مع ناقص على 17 لو تو على بويسونس موان 3. وباش نحولها ان اكسبوزون بوزيتيف، باش تكون اكسبوزون بوزيتيف هاد اللي لداخل تنقلبوه تتكون فراكسيون تنقلبوها تتولي لانفيرس ديالها. وشنو هو لانفيرس؟ يعني المقلوب ديال هاد 8 على 17 هي 17 على 8 وتيبقى داك ناقص دائما كاين. اذا بتولي عندنا حولنا هاد الاكسبوزون اللي هو موان 3 الى 3 باش يكون، حيت داكشي اللي طلبوه منا قلنا في الاول اكريغ سو فورم ديال بويسونس اكسبوزون بوزيتيف. واذا هذا بيكون اكسبوزون بوزيتيف وتتولي عندنا كانت عندنا 8 على 17 تتولي 17 على 8 لان حيدنا داك ناقص 3 ولا زائد 3. وهكذا نكون اجبنا عن التمرين 17. اون باس مانتونو ليكزارسيس 18 فيه بزاف د العمليات كيف تيبان لكم في الشاشه. عندنا ا écrire sous forme d'une puissance exposant positive نفس السؤال ديال قبيله. اذا وعندنا فيها ا و بي و سي في الجهه الاخرى من الصفحه 60 غادي نكتبوا هذاك الشيء اللي باين لنا هنا. تكتبوا نتوما l'exercice 18 j'écris sous forme d'une puissance positive ولا exposant positive وبتكتب a est égal à 1 sur 3 multiplié par moins 1 sur 3 هذا à la puissance 5 هذا à la puissance 6 multiplié par 1 sur 3 à la puissance moins 1. إذا هادو عندهم لاحظوا هذا 1 sur 3 وهذا سميتو تلاحظوا هذا فيه ناقص 1 على 3 ولكن عنده هاد لا بويسونس بير هاد العدد الزوجي. إذا سواء كانت ناقص ولا زائد راه بحال إذا تنحولوا هاد ناقص 1 على 3 إلى 1 على 3 لأنه هاد 6 عدد زوجي سي ان نومبر بير. بتولي عندنا 1 sur 3 ها هي على بويسونس 5 يعني البويسونس 5 مضروبة في 1 sur 3 على بويسونس 6 لأنه بحال ناقص 1 على 3 مضروب على بويسونس 6 بحال 1 على 3 على بويسونس 6 وتتبقى لنا هذه في الخارج 1 sur 3 على بويسونس موان 0. تندخلوا هذا مع سميتو تندخلوا هذا مع تنحسبوا هذا مع هذا لأنهم عندهم لا ميم باز 1 sur 3 multiplié على بويسونس 5 sur 1 sur 3 على بويسونس 6 تنزيدوا هذا 5 على 6 وتنقصوا من هذا واحد لأنهم عندهم لي ميم باز عندنا 1 sur 3 1 sur 3 1 sur 3 هذا 6 وهذا 5 وهذا 6 وهذا ناقص 1 وتجمعهم تعطينا 1 sur 3 la puissance 5 plus 6 moins 1. جي جمعنا دوك لي بويسونس 5 و 6 وناقص 1 وتتولي في المجموع 5 زائد 6 هي 11 ناقص 1 هي 10. اون باس ا بي. هاد بي راه كاينه في لاباج سميتو 60 بلا ما نقلب الورقه. المهم ركزوا معايا داكشي اللي مطلوب منكم انجازوه هو هذا. عطاوك واحد بي ايتيغال موان 31 sur 9 à la puissance 5 multiplié par moins 9 à la puissance 5 multiplié par 2 à la puissance moins 5.
اذا اش تنديرو؟ تنخليو هاد موان 5 في الاخر وتنبداو هادو اللي فيهم على بويسونس 5 بجوج، تعطينا موان 31 سور 9. ها هي ملتيبلي بار هاد موان 9 اللي كاينه لداخل هنا على بويسونس لو تو على بويسونس 5، يعني عندهم نفس لا بويسونس هي 5. دخلناهم داخل القوس وتنديرو عمليه ديال الاختزال. وهاد ناقص 2 على بويسونس موان 5 اور 2 على بويسونس موان 5 هي واحد، هي المقلوب ديال 1 على 2 أس 5 وتعطينا 31. لاحظوا ناقص في ناقص هي زائد، اذا الناقص تخلصنا منه تتولي عندنا 31 ملتيبلي بار 9 31 مضروبه في 9 مقسومه على 9. اذا هاد 9 غادي نختزلوا بها، هذه نضربوها نقسموها على هذه بتعطينا 1 وبتبقى لنا 31 مضروبه في 1 على 2 أس 5. ها هي اذا تتولي عندنا 31 أس 5 مضروبه في 1 على 2 أس 5. اذا ومادام عندهم أس واحد بحال تندخلوها تندير 31 على 2 لو تو على بويسونس 5. اون باس ا سي، عندنا تندوزو للسي، ركزوا معنا مزيان. اذا هنا عندنا 5 على بويسونس 11 عفوا على بويسونس 3 ملتيبلي بار واحد الكروشي كبير على بويسونس 5، ولكن الداخل ديالو كاين كروشي صغير اخر 5 على بويسونس 2 على بويسونس 4 على بويسونس 2. حنا غادي نديرو داكشي مرحله بمرحله، ولكن هما ممكن نضربهم. ممكن دير 5 مضروبه أس 2 مضروبه في 4 مضروبه في 2 مضروبه في 5 تعطينا 2 في 4 هي 8 مضروبه في 2 هي 16 مضروبه في 5 هي 2 عفوا 2 في 4 هي 8 مضروبه في 2 هي 16 مضروبه في 5 شحال بتعطينا هي 80. اذا غادي نمشيو حنا دقه دقه في هذا الشيء. غادي تشوفوا عندنا درنا 5 على بويسونس 11 ملتيبلي بار 3 حيت لا بويسونس ديال البويسونس نضربهم بعضياتهم عطاتنا 11 في 5 أس 11 مضروبه في 3 هي 33 حنا كتبنا هنا. بقات لينا هاد 2 مضروبه في 5 هي 10 ها هي درنا هنا. بقات لينا كذلك 2 في 4 2 في 4 هي 8. اذا بتعطينا في الاخير 2 فوا 40 5 فوا 2 بويسونس 40 كي قلت لكم هي 80. مباشره كنا نديرو 2 في 4 في 2 في 5 هي 80 وتعطينا في الاخير تنجمعوا 33 مع 80 تعطينا 5 على بويسونس 113. وهكذا نكون اجبنا عن تمارين الصفحه 59 والصفحه بزينه في الصفحه 60. اتمنى ان تكونوا قد استفدتم. راجعوا هذه التمارين لوحدكم، واتمنى ان يعجبكم الفيديو، انشروه مع زملائكم، ونلتقي في فيديو قادم ان شاء الله تعالى. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.